السلام عليكم شباب، وياكم يوسف، ورجعناكم بالحلقة الثانية من لعبة ماينكرافت. اليوم ان شاء الله بالحلقة راح نبني بيتنا الجديد. طبعا بنيته شوي، بنيتين من خلف الكواليس، فان شاء الله اليوم راح نبنيه. وقبل لا نبدي فعلوا الجرس وسووا like، ويلا خلينا نبدأ. طبعا اليوم لعبت خلف الكواليس، بنيت شوية وجمعت موارد، فاليوم راح نكمل بناء بيتنا الجديد. بس خلنا نقلل الدقة على مود لا الفيديو يعلق. طبعا انتبهت بالفيديو القديم اللي الفيديو علق، فهسه نقلل المسافات العرض والهاي هاي، شوفوا هيك كان يصير. المهم فهسه راح نبني نكمل، okay. طبعا بالحلقة الأولى بنينا هذا البيت الصغير، وخلف الكواليس لقيت، رحت هناك لقيت هذا البيت من ثلج، دوته ولقيت سرير، وانفجر عليه creeper 100 مرة. هاي هنا انفجر، وبعد هنا همينة، لا هنا، لا هاي انفجر هنا، وبعد همين هناك، هاي شوفوها. فالمهم اليوم هسه راح نكمل. بنيت شوية أدوات عمود نقدر نكمل ونعيش براحتنا. هسه راح نجمع خشب، راح أقطع من المونتاج عمود لا الفيديو صار عليكم كبير. يلا خلينا نقطع. المهم هسه جمعت خشب، وهسه راح نقصصن ونكمل بناء البيت. طبعا بس بنيت الهيكل عمود يعني نص البيت اكتمل، بس راح أكمل نسوي هاي، ندوس هاي، نجيب 4 ستوكات، أعتقد يكفن، فما ندري بعد. خلينا نجرب. خلينا نبدأ. أول شي لازم نبني الباب أو منه، خلينا نسوي أو لا، لا من هاي الجهة أحسن. خلينا نجيب الباب معنا. بعدين راح أفتح server ونلعب سوية، نبني شغلات نلعب. طبعا ال server حاليا ما رايد ال server، مو هسه أسويه، بعدين أسوي، يعني لما أكمل الموسم الأول والموسم الثاني أبغى أسوي server، لأن ما أعتقد هواي يلعبون وياهم، يعني أسوي server مو هواي يلعبون وياهم، فذاك ما فتحه. بس خلينا نكمل هاي البناء. نسوي هاي بعد، نجيب هاي النت. طبعا بالحلقة الثالثة إن شاء الله راح نسوي رحلة نجمع بيها موارد أحسن منها، بس الموارد ما تبدأ، هي خشب وحجار، خشب وحجار. okay، نسوي غرفة هنا، نسويها من هنا. طبعا كل ما أبي لازم يصير زيادة. خلينا نفتح الماي. أنا أكثر شي أخاف وأنا أصور لا يطلع الصوت تعبان لو المايك يقطع، لأن كنت أصور مرة قطع المايك، الحلقة كلها بقت بدون طعم، بدون ما تفتهم من شغلة. خلينا ننام. okay، من هسه صار الصبح، خلينا نكمل. طبعا البيت، بعدين راح أكمل، أو هسه في الحلقة راح أكمل تفاصيل، يعني بعد إذا أسوي تفاصيل. طبعا أنا قصيت هاي المنطقة، كانت هم أكو جبل هنا قصيته أحسن من على مود منطقة تصير عدلة شوية، ما أقدر أبني عليها. هسه راح نبني السقف. أول شي من الماء، لا نبدأ من الماء. أول شي لازم تأمن البيت عمود أحسن، مو تبغى يعني يساعدك دايما وبيتك هيك، بيتك مو حلو، بيتك هيك صغير. okay، بيت بسيط. بعدين نطور نبني بعد غرف. okay، نبني بعد هاي هنا، هنا. خلصنا. بس خلينا نحط الشمعة ولا يرسم الحوش. بعد أغراض شوي زايدة. هسه لازم نسوي درج أو شوي البيت يصير حلو من فوق. okay، هذا كله 16 ما أعتقد تكفي. أنا دائما كل ما أبني بيت أوقف، أحب أسوي منها بقى. خلي درج. شوفوا شباب، بس خلنا نشوفه هيج طلع شكله حلو، ما ادري هيج. طب خلنا نسوي كيف، هيج راح نتعذب هيج كسع زيادة وبالقوة قصة. خلنا ليش هيج. Okay، 1، 2، 3، 4، نقصها منه. ما ادري ليش لما نبني لازم اكو زيادة، ما اعرف. يعني اعتقد الماوس مالتي شكل، يعني ما ادوس يدوس مرتين، ما في، يعني مو هذا الماوس، مو مال العاب، مال هيج يعني شي عادي مكتبي. Okay، شوف هسه البيت شلون حلو. هسه راح نبني من فوق، بس لازم نجمع خشب، فخلنا نجمع هاي. اعتقد تكفي، ما تكفي، نقطعها. راح اجمع كم خشب واقطع المونتاج لان لها قصة كبيرة. Okay شباب، هسه جمعت خشب هواي. هسه راح نقصقصه عود طلعنا هذا ونسوي منه هناك. ايه okay، بس المفروض هذا يكفي، يعني هذه أكثر مادة يعني تكلفك وانت قاعد تبني، هي خشب. حسب هناك، يعني مرات المباني ما تريد خشب، تريد مثلا حجار أو iron أو هيج مواد. بس هيج خليه. Okay، صار منه. طبعا انت لازم وانت تبني لازم يصير دقيق، عمود يعني يطلع بيتك يعني حلو مضبوط، بناء مضبوط، مو كلاوة تلزق بيها، تحط منها وتجيب منها، يعني لازم مضبوط، شغل 100%. بس أتمنى صوت المايك يصير حلو. إيه، خلينا نبني هون، لازم نعلي صوت هون نحكي يعني المايك ضعيف. إيه لازم. طبعا هاي البناء، هاي الشغلة لما كنت أبني قبل، ما كنت صغير كنت ما أعرف هاي شلون أسويها. كان بنائي بس كبير هيك، أبني شغلات كبيرة، بيت كبير، ما شغلات يعني مو حلوة هيك بشعة، ما كنت أعرف. أول شي احترفته هو ال redstone، يعني قبل كنت أسوي شغلات بال redstone، هسه عرفته، يعني مو نسيته، يعني مو ما هيك، بس اكو شغلات تعرفها بسيطة. وبعدين أكثر شي احترفته بال redstone هو المزارع اوتوماتيك. يمكن أنا أول واحد سوى مزارع اوتوماتيك، ولا لا، تعلمت من لاعب، مدري شلون سواها، بس شفته قلت خلنا نقلده. فتحت ماينكرافت، كان عندي iPad، فتحتها، كنت اقلده تبني منه، سويتها، عرفت لها شلون كنت تبني مزارع اوتوماتيك كبيرة، كنت ما كبيرة، كنت اسويها طابقين طابقين من كثر ما كبيرة. كنت ازرع، وانا ما كنت survival، ما كان الوضع survival، لا، كنت اخليه creative، يعني ما بي حيل اجمع موارد، يعني كنت صغير كنت لا احب اسوي creative، يعني هيك احسن. ما احب الوقت، يعني ما اجمع موارد باخذ وقت ولعبان نفس وتموت وروح كل الموارد. لكن ما حساب كنت اخليه creative، يعني ابداع. طب هم دورت على يوتيوبر، مدري شلون يسويها، نغمة، يسوي نغمة ماينكرافت هيك تصنعها، يعني مو redstone، redstone وهاي الآلة الموسيقية، همين قلدته وسويته. تجهز البيت. وبعدين دورت على مصطفى Game Over، ولما كنت صغير عرفت شلون اسوي، تعلمت من البناء هيك، يعني هيك ما كنت اعرف اسوي هيك، بس مجرد سقف عدل، حتى ما اعرف شلون اسوي عدل هيك. هيك عرفت شلون اسوي بناء هيك حلوة. فهسه البيت كمل. شباب، بس حطونا تعليقاتكم شلون البيت، حلو او مو حلو، لو شنو الوضع. اتمنى حلو، لان انا دائما البناء حلو، دائما اسوي حلو. بس خلنا ناخذ الصورة مال الفيديو من هاي الجهة ومن هاي الجهة، من الجهة الثانية. وشباب شلون skin حلو؟ يعني سويت حساب جديد بهاي ماينكرافت بس وغيرت ال skin. بس خلنا نسوي هاي اول شي. اي اخذ الصورة، اتمنى الصورة حلوة. فلهنا راح ننهي الحلقة. صح الحلقة كلش صغيرة، لان انا وانا منتج اخلي الدقة على 4K، اذا فيديو كبير يبقى يطول ما اقدر انشره. هذا من النت من بطيء مالتنا، فسويه صغير اجزء الفيديو عمود ونشره لكم، واسويه 4K دقة وعدله هاي وانشره لكم. فخلف الكواليس راح اكمل بناء، راح اسوي هاي من هيك الدواخل، من بناء من جوا، وراح هيك يعني اسوي هم شغلات. وثاني شي اكل ما عندنا، هم راح اسوي مزرعة، ما ادري شلون راح اسوي لان المي هناك بارد ثلج. فهنا حلقة اتمنى عجبتكم. اذا صوتي مو حلو ولا الدقة مو حلوة اعذروني شباب، هاي اقصى امكانياتي بعد. في امان الله.